منذ أكثر من 5 سنوات وأنا أطالب السلقلقي ياسر الخبيث للمناظرة في أي موضوع يختاره، وله ضعف وقتي 3 مرات، وما كان منه إلا أنه يرفض ويتهرب ويأبى المناظرة. حتى إن كما تعلمون طبعا الشيرازية لا يستطيعون المناظرة في عقائدهم لأنهم يعلمون بضعف هذه العقائد، ولكن يناظرون مثلا يقول لك أناظرك في عائشة، أناظرك في عمر، أناظرك في الصديق رضي الله عنهم جميعا. لكن تناظر في الإمامة في العصمة، القنوات التي كانت ترد على الشيعة كانت تطلب منهم أن يتقدموا للمناظرة في الإمامة أو العصمة، فكان يهرب لأنهم الشيرازية بالأخص يخافون أن يناظروا في عقائدهم. فقلت له لهذا السلقلقي الخبيث لك حرية اختيار الموضوع، هو لا يريد أن يناظر إلا في أم عائشة رضي الله عنها. قلت له لك اختيار حرية الموضوع منذ أكثر من 5 سنوات وهو يرفض إلى الآن. حتى اتصل أحد الأشخاص على قناة فدك وقال لهم لماذا هذا السلقلقي ياسر الخسيس لا يناظر رامي عيسى؟ فما كان منهم إلا أنهم سبوا ولعنوا وصبي علم وأتوا بألفاظ قبيحة لا تقال في الفضائيات، حتى وانظروا انتفاخ وجه المذيع وهو يحاول أن يتحدث مصري، هذا الجبوري هذا وهو عراقي وهو يحاول أن يتحدث مصري فايز هذا، حتى يغطي على فضيحته حينما أراد ألا يبين أن شيخه لا يريد مناظرته. انتفخ وجهه وحتى يغطي على هذا الأمر، وبدأ بالسب واللعن حتى لا أطلب هذا السلقلقي للمناظرة مرة أخرى. طب ليه سمحت الشيخ ياسر ما يناظرش رامي عيسى؟ يا أبو عبيدة، يا أبو عبيدة، بلاش الهجص ده والتقفيز والنط والدجل ده. ومين هو رامي عيسى عشان يتناقش مع الشيخ ياسر حبيب؟ مين هو؟ واحد صبي عوالم يعني، ولا مؤاخذة كده، واحد دجال، واحد مهرج. طب بس شوف شكله يعني عامل زي العبيط يعني، والله العظيم انتوا عندكم حاجات. طيب سيبونا من رامي عيسى. هل يظن هذا الجاهل أني لا أستطيع أن أسبه أو أسب شيخه؟ والله أستطيع، ما أنا لي لسان كما له لسان. لكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول ليس المسلم باللعان ولا الطعان ولا الفاحش ولا البذيء، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. فأنا أستطيع أن أسبه، وكل هذا من أجل ألا أطلب السلقلقي ياسر الخسيس للمناظرة مرة أخرى. وما زلت أكرر وأطلبك يا ياسر للمناظرة في أي موضوع تختاره. ظهر لجميع الشيرازية أنك هارب، ظهر لجميع الشيرازية أنك جبان لا تستطيع مواجهة رامي عيسى. أعطيتك اختيار الموضوع وضعف وقتي 3 مرات، يعني أنا في كل مداخلة 5 دقائق وأنت 15 دقيقة. فهل سيقبل هذا العرض مرة أخرى أيها الشيرازي؟ الحكم لكم أيها المشاهدون.